ياك ولد الخشبة باغي تعرف العلوه فين جات، سير سول اختك وخالتك راه كيشطحوا عليها في البار وفي ال boîte، سمعتي؟ والعلوه انا غنشرحها لك فين جات. العلوه راه مشاو لها الملوك، العلوه راه مشى لها الشريف محمد الخامس حيت عرفهم شرفه. العلوه هما ليها والصلاح اللي فيها، حيت فيها اولياء الله الصالحين. محمد الخامس كون عرفهم خايبين غيمشي شي حرت عندهم في ولاد مراح. ما جاش لبلادكم حرت، ما جا حتى بلاد حرت، حيت ما فيهاش الويدان والعيون والاراضي والغلة، حيت هذيك البلاد بلاد البهلول، البهلول فاميلة الرسول، سمعتي؟ وبغيت تعرف العلوه مزيان، راه اي درب في كازا راه غتلقى شي عائلة حاكمه، راه غتلقاها مزاب هما لين العلوه. فين ما مشيتي، الجاجمه، بوركون، حي محمدي، المدينة، درب السلطان، المعارف، المعارف راه مواليه راه مزاب، راه كاينين مزاب في المعارف، راه هما اللي جاو ليه الاولين. وتحياتي الناس طاتو مزاب الرجال، واللي كنسميه راجل يمشي عندهم ليها المزاب، ولا يتلاقى مع شي مزابي. الا نسميك راجل تلاقى مع شي مزابي وسير قول ليه سب وقول ليه خواتاتكم وهذا. وفي شي واحد خالي ضاربوك راه غادي تلقاه مزابي. ونزيدك واحد القضية، راه كاينين شي وحدين دابا كيهضر شي من شي مدن، وديك المدينة عندهم راه فيها الفساد والشعوذة والسحور والشيخات، وجاي كتهضر على موالين العلوه. موالين العلوه ما عندهمش دريات كيدوروا مع صاحبها، اختها كيجيبها الشيفور يشوي ليها، سمعتي؟ ما عندناش حنايا داك الشيء، حيت لا درتي مع الدريه ولا عطلوتي على الدريه في المصاب يخليو ضاربوك يهرسوا لامك رجليك وفمك. سير الهروي الاول داك، سير لهيه وبكي، بقى تدور بمزابره يهرسوا لامك فمك ورجليك، ما تمشى ما تهدر. وتحياتي للشرفه وموالين العلوه.